زيد، ما اعرف شنو بيه، خبلتني. اول مرة بحياتي اشوفك تدوخ على بنيه وتعطيها ورد. لك زيد، باوعت عليها وصار عندي نفس الشيء، قمت اشوف بالحفله كلها مغوشه. الله، الحبيب حبه تشيس. لا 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 لا، بس هم شفتها بس هي بالحفله. اقول لك حمودي، جينا في الصلماس. بس هي ما شافتني، كانت باع بالتليفون وطلعت. حمود، راح اقول لك شغله، هاي عشعشت براسك، هذا العش الشيله والذبه، احنا مو وقت حب، عندنا شغل، عوف هاي الاشياء. هذا اللي قرأته بعيونه، ونظرتي ما تخيب ابد. انت نظرتك ما تخيب، ما تخيب، خاصة يعني بالكليبات. لا، هاي الموديل لا ما اريد، اعتني لي بالشباب، اهم شيء الشباب يا هاي الموديل. لا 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 لا، ما اريد. ما عندك شيء.